وثيقة تانية بعنوان Les femmes arrivent. النساء يصلن، وصلوا، الستات وصلت. تعال نشوف ايه حكاية النساء وصلت دي. Le football et la boxe sont depuis longtemps associés aux hommes. يعني الكورة والبوكس منذ وقت طويل مرتبطين بالرجال. Mais depuis une dizaine d'années. يعني منذ من 10 ل 20 سنة. الديزان دي اللي هي من 10 ل 20 سنة. يعني في حوالي 20 سنة اللي فاتت يعني. Les femmes sont de plus en plus nombreuses. الوثيقة على قد ما هي صغيرة على قد ما فيها تعبيرات جميلة جدا. كلمة de plus en plus يعني أكثر فأكثر. يعني الستات أكثر فأكثر بقيوا عديدين، كتروا. à pratiquer في ممارسة ces deux sports en France. في ممارسة الرياضتين دول في فرنسا. et dans le monde وكمان في العالم. نادية حكمي، مين نادية حكمي دي؟ لا بوكسوز، لاعبة البوكس الفرنسيز الفرنسية. a gagné le titre de champion du monde en 2010. كسبت لقب بطولة العالم سنة 2010. pour les règles de football بالنسبة لقواعد الفوتبول il n'y a pas de différence entre le jeu masculin et le jeu féminin. يعني ما فيش أو لا يوجد اختلاف مع اللعبة الرجالي واللعبة النسائية. نفس قوانين اللعبة لو كانوا بيلعبوا رجالة أو ستات. لا بوكس فيمينين في حاجة بقى مختلفة مع البوكس النسائي. respecte les mêmes règles que la boxe masculine. يعني البوكس النسائي بيحترم قوانين البوكس الرجالي ولكن في اختلاف. mais un match entre hommes الماتش اللي بين الرجالة comprend 3 rondes يعني يشتمل على 3 جولات de 3 minutes من 3 دقائق يعني كل جولة 3 دقائق. mais les femmes combattent pendant 2 minutes لكن النساء بيحاربوا أو بيلعبوا ماتش القتال ده pendant أثناء دقيقتين لكل دورة يعني étant 4 rondes و4 دورات. تمام يا شباب، تعالوا نقرأ الأسئلة. Ce document donne الوثيقة دي بتعطي ايه؟ بتعطي des informations معلومات، طبعا معلومات عن كل رياضة سواء البوكس او الفوتبول. Ce document parle principalement نقط de la femme. بيتكلم على ايه الوثيقة دي عموما بالنسبة للمرأة؟ عن des activités sportives، عن الأنشطة الرياضية بالنسبة للمرأة. السؤال اللي بعده. Le football et la boxe sont associés aux hommes depuis. الكورة والفوتبول مرتبطين بالرجال منذ ايه بقى؟ منذ المفروض وقت طويل، اللي هي فين في الجملة؟ اهي اول سطر على طول. longtemps وقت طويل. تعال نشوف longtemps في الاجابات مش هتلاقيها، امال هنعمل ايه دلوقتي؟ اقرا بس الاجابات الاول. quelques années بضع سنوات. beaucoup d'années كثير من السنوات. peu d'années قليل من السنوات. quelques mois بضع شهور. طبعا بضع شهور ما تنفعش. بضع قليل من السنوات برضو ما تنفعش. طيب انا عندي كلمة longtemps اهي. longtemps وقت طويل. الوقت الطويل ده ينفع بضع سنوات ولا كثير من السنوات؟ لا، هنقول ان الوقت الطويل يعني كثير من السنوات. السؤال الرابع. نادية حكمي براتيك طبعا لا بوكس. نادية حكمي بتمارس لعبة البوكس لان احنا قلنا عليها انها لاعبة بوكس فرنسية وحصلت على وحصلت على بطولة العالم سنة 2010. طيب les règles du football pour les hommes et les femmes sont. قواعد لعبة الفوتبول بالنسبة للرجال والنساء بتكون ايه؟ بتكون نفس الشيء. نفس الشيء اللي هي ايه؟ لمم يعني نفس الشيء. السؤال الأخير. نادية حكمي a gagné le titre de champion du monde en. نادية حكمي كسبت لقب بطولة العالم سنة كام؟
2010 2010 10 اللي هي جات لنا في الوثيقة اهي. تمام يا شباب، وكده انتهينا من الوثيقة دي.